بس طالما مش سارقينه يبقى انا ليا فيه. فتحت البطيخه دي وطلعت من جيبي ده بسعره 50,000 جنيه لاختبار الست، ونزلته فيها وقفلتها. البطيخه دي بكام؟ 70. ما معيش غير 20 جنيه. خدها وبقى هات لي ال 50. هروح بس اسحب فلوس واجي لك على طول. خلاص. اتاخرت عليكي؟ لا ولا يهمك. ماشي، هي دي البطيخه صح؟ اه. انا اصلا ما دقتهاش، عاوز ادوقها بس. ممكن تساعديني؟ اتفضل. لا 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 لا. ايه ده؟ ده حاجتك انت؟ هي البطيخه بتزرع لا دهب؟ انت ده حاجتك انت اصلا؟ لا امال ده حاجه مين بقى؟ مش حاجتي، مش عارف. طب امسكي لحظه كده، كنز. سيب حاجه الناس دي كده. طب امسكي لحظه. ثانيه حاجة الناس واحده. إيه؟ طب تعالي بس هقول لك. اهو. هقول لك اقلب بس. بقى البطيخه بس كده. شوف دي مش حاجتك. حاجه ناس ايه تعال بس؟ تعال هو البطيخ بكام؟ بطيخ بالطبات بس انت الحاجه اللي انت خدتها ده دهب. ماشي وريني بس دول ايه، هشوفهم وبعدين خدهم. ده دهب غالي دلوقتي، تشوفي هشوفهم ايه؟ وبعدين خدهم بس هات بس كده. طب طب معلش. ماشي سيب بس كده. أسيب طب سيب هو بس انتوا كده. سارقين ده؟ سيب بس. سارقين ايه؟ لا يا ده ابني احنا سيب. لاقيينه. طب سيب. لا لحظه بقى، انا سيب. شفتكم وانتوا سيب. خلاص سيب. انتوا كده سارقين. سيبه. لا ده بتاعي، تعالى بس. البطيخه طب سيبه بتاعتي. بس سيب. خلاص طالما مش سارقينه يبقى انا ليا فيه. ليكي في ازاي؟ هتاخدي حاجه طب الناس ايه رايكم؟ تعالي طب كده. ماشي، واخدة حاجة الناس. ولا بحاجتك ولا حاجتك، اما يبقى حد يجي يسالني عليها بقدها. ده بجد؟ والله طب بعد اذنك، هي انا ما اعرفش هي بتاعت مين وحاجه مين اصلا، ولا حاجتي ولا حاجتك ولا حاجتك. بعد اذنك هقول لك. في قلب بعد اذنك البطيخ. هقول لك. تعالي احنا اربعه. اه نقسمهم احنا الاربعه. لا مش هقسمها. صح؟ لا مش هقسمها ازاي؟ زي الناس. واحنا مش ضمننا ان انت هتدي الحاجه. لا ولا ادولك انت اللي بتاعك انت. مش ضمننا ان انت انت مالك بقى، زي ما يجي بقى اللي هو بتاعه يجي يقول له امرته وياخده، تاخديه انت بتاع ايه؟ يعني انت موافقه ان احنا نقسم يا نسا؟ لا انا طب مش طب موافقه. هاتي كده. لا مش هاتي. هديه. خلاص بقى فكك انت، مش هاتي كله. لا مش هديه. هاتي. مش عاوز بطيخ ما اصلا، هاتي تعصي يا ده. حبيبي. ده بقى وده بعد انت إذنك- مخك بعد تعبان إذنك يلا. هقول لك. انا اشهدك بس. مخك تعبان. مخي تعبان. والله إزاي؟ مخك تعبان. لا مش عين. لا والله مخه تعبان. دلوقتي يا باشا انا رحت جبت بطيخ. واخدها من هنا. مني. لقيت جواها ذهب، يبقى بتاعي ولا بتاع مين؟ هي ما خدوش. مش بتاعها. انا ما فتحت. خدوش. ثابت عندك؟ وريني كده ده طب تاني. وريني دي كده مش بس هاخد. هديهم لك كلهم، بس وريني مش دي. هاخد. انا هديهم لك. وريهم لي كده. طب وريني كده انا هديهولك كله وبقيت تقسميه بس بعيد تطلع عني. على مقاسي اصلا. هي اللي تطلع على مقاسك. يلا استني بس بس، كنت استني رايحه بس فين؟ كده اقول لك يلا يا حلوه هقول لك بقى. تعالى كده اقول لك يلا يا هنا. ماما. تعالى. يا ماما مش الدهب يلا بقى على اقسم مقاس بالله. اللي يلا يا بنت بيلبسوا مقاسك من. ماما يلا حلوه بس كده عشان وريني بس مكتب اللي كده. مقلبك في الشارع انت وهو. لا إله إلا يلا ورينا كده. دي بس يلا يا بنت روحي شوفي انت رايحه فين. سيبها تقسمه. يلا يا بنت اجري شوفي انت رايحه فين. ما انت تسيبيها. منع للرزق ليه؟ انت بنقول مالك لك هنقسمهم تقسمي حاجه علينا مش حاجتك يما. وخلاص. تقسمي حاجه مش ما حاجتك. انت هتاخدي حاجه وخلاص. انت انت منع مش للرزق. هتاخدي حاجه مش يا حاجتك. باشا رزق وجاي لك منعاه ليه؟ لا انا ماخدوش. يا حاجه يا حاجه، الذهب دلوقتي ب 2000 وشويه. مالناش ده ان شاء الله يكون بثلاثه. ما هو نقسمهم بقى. لا مش هديهولك ده برضه. يشتري البطيخ. مش ده خاتم، هديهولك. الخاتم لوحده مالناش يشتري فيه. البطيخ. مش هديهولك برضه. لو صاحبه ما جاش هبقى اخدني ساعتها. يبقى استفدنا ايه؟ لا ابقى اخدني. يبقى انت كده طماعه. مالكيش فيه. يلا شوفي ما يمكن صاحبه يجي ياخده انت تعلمي. لو يمكن ما يجيش ياخد. لا ما والله ممكن يجي ياخده. وممكن يكون محطوط كده بس هنشوف هناخده ولا مش هناخده انت تعلمي. احنا هناخدهم كلهم ونقسمهم علينا احنا الثلاثه. الراجل اصلا مش اللي كان هنا، واحنا كده هتبقى. لا مش هاخده برضه. والنبي في عز ما انا محتاجاه وعيني انا محتاجاه وكل حاجه بس مش هاخده ولا اقبله على نفسي. يلا شوف بقى انت وهي رايحه فين. بس يا ابني احنا ناخد دي يلا نقسمها وخلاص. هنقسمها يعني. موافقه ان احنا عايزين احنا نقسمها؟ هاتي كده دبل ولا هتاخديه. انت يلا شوفي انت رايحه فين. انتوا لولا من دار عيالي كنت ضربتك وكتاب الله. كانك كنت بتخطفيه من ايدي. خد اقول لك بقى 2 غويشه ولا حاجه، وخد انت الباقي. لا انت عاوزاهم كلهم يعني انت قسمتهم وخدتهم. ده يعني انت هتاخدهم. خدت كل حاجه. خليها تاخدهم. شوفوا ربنا يعمل فيك ايه. وانا مش هاخد حاجه. امال اللي كان ليه الهيلمان؟ عشان صاحبهم، عشان لو اصحابهم ما تشاوريش كده. ولا شاوري. ما تشاوريش كده يا بنت وخليكي ايه عاقله وراسه كده في كلام. والله بجد؟ عشان والله ما مد ايدي عليك في الشارع قدام طب الناس. بص انا اقول لك يلا حاجه. انت مش انت بتقولي خدتيه. انا ما ما تشاوريه. على اساس ان انت ما بتشاوريش. لا ما بشاوركيش. ده انا ممكن بصي والله ده انا كده بكلمك بكل ذوق واحترام. والله والله. هقول لك انا حاجه بقى، حاجه بسيطه قوي. شايفه العربيه اللي هناك دي؟ بص كده، بص انت كمان. العربيه السوداء اللي هناك دي بقى، ايه رايك بقى في اللي حصل ده؟ رايي ايه ده؟ انا كنت هاخدهم وارجعهم لاصحابهم على فكره. ترجعيهم انا كنت شاكه فيكم. يا طب حلال عليكي، هو اصلا ده بصيني. حلال عليكي خديه. كنت شاكه فيكم، كنت بحاول اعمل خير على فكره. ما شاء الله عليك، بارك الله فيك والله. الفيديو ده هيتذاع، هعمل على وشك بلور، لان انت انسانه ما تستحقش انك تظهري والناس تشوفك اصلا. اللي انت عايزه. انت بتهددني يعني؟ تعالي بس هنا قدام الكاميرا. دي جايزه بسيطه ليكي بس، يا ريت تقبليها. يعني اللي زيك قليل والله في الزمن ده. شكرا. موافقه ان الفيديو ده يتذاع؟ فظيع.
انت مكانك فين بقى عشان كله يجي؟ عند قدام التوارجي اهو في شارع قناه السويس.